اهلا وسهلا البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ الصحيحة بخير؟ انتم مزيانين؟ شكرا لكم بزاف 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 على تعليقاتكم الجميلة اللي كتشجعني، شكرا بزاف. هذا غنبقى نقولها دائما، هذا دليل على تربيتكم وشخصيتكم، والحمد لله كيتفرجوا فيا غير الناس راقين بحال وجهكم. شكرا لكم بزاف بزاف. وكالعادة بسم الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. البنات déjà شاركت معكم هاد الماسك، هذا gommage طبعا ماشي ماسك، ولكن الماسك اللي جاي déjà مشاركة معكم. علاش هاد النهار هذا؟ لان غنخرج في الوقيته ديال الشمس. حنا كنقولوا المغاربة الشمس، هنا كيقولوا الشمس، ضروري نقول ديك الشمس الشمس. المهم حنا نخلي غنبقى على لهجتي، الشمس او الشمس. المهم البنات، اليوم الوقيته اللي بنتي عندها الامتحان في التمرين ديالها ديال السباحة، ف عاطينهم واحد الوقيته اللي هي صعيبة في الحراره، فقلت لا اختي غندير هذا الماسك. الحمد لله واخا غير نديرو كنديرو l'écran كلشي، ولكن ضروري الماسكات كما كتعرفوا البنات، الحاجة اللي كنديرها الا ما نفعتني ما غادي تضرني. هادشي علاش كنشاركها معاكم. ال gommage الاول كيف ما شفتوه غير جوز الهند والقهوة وزبادي. اختي انا كنقتصد على زيت العود، واخا عندي ولكن ما كنديروش هاد الايام حيت اللي عندنا غالي بزاف، فمادام كاين جوز الهند وزبادي عادي جدا. طبعا كنظفوا البشرة ديالنا كالعادة، ما كاينش شي ماسك كنحطو في وجهنا بلا ما كنصور، ضروري. الا ما عندكش غسول ديال الصيدلية كنديرو اختي gommage ديال القهوة، ساهل بزاف. المهم هنايا كما كتشوفوا طبعا بعد ما كنظفوا البشرة ديالنا كنديروا الماسك ديالنا اللي هو ديال الحلبة والعسل. كما كتشوفوا البنات هنايا الحلبة والعسل كتصفى لينا البشرة، كتحيد لينا الكلف، كتحيد لينا اختي النمش، كتحيد لنا التصبغات اللي في البشرة، مهم كتوحد لينا اللون ديال البشرة ديالنا، كيولي رطاب وحنين وزوين بحال ديال ال bébé والله العظيم. طبعا كنديروا حتى بيضة او بيضة بلديه الصفر ديالها، ولكن انا ما عنديش بيضة بلديه، وانا كنفضل انني كندير العسل. علاش؟ لان العسل هذه الوصفة ديالي المفضلة، و déjà كنقول لكم واخا كنشارك معكم ماسكات، راه هذه هي الحبيبة والكبيده ديالي هي اختي هاد الحلبة، راه كنموت على الحلبة والعسل. البنات هاد الحلبة والعسل راه ماشي كنديروها غير وجهنا، كنديروها الرقبة ديالنا، كنديروها لعنقنا من اللور. كاينين بعض العيالات او حتى الرجال، حتى الرجالة بالنسبة للرجال كيديروا العنق ديالهم كيكون كحال او كيكون فيه. المهم هادي راه كتصفي كتصفي كتصفي. باش كنسهلوا علينا الماسك كنبغيو نحيدوه، هاد البونجا خطيرة شي. هاد البونجا انا راه كتسهل عليا كلشي، هاد البونجا روعه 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 والله العظيم. فكنت معكم المرة اللي فاتت وشاركت معكم دابا. مهم كنديرو كيف ما قلت لكم الغسول هو الاول، كنظفوا البشرة ديالنا وكنحطوا الماسك ديالنا اللي هو ديال الحلبة، خطير وروعه وتفكريني ورحم لي الوالدين. طبعا هاد النهار هذا كنت ماشي ديك الصهد اختي، قتلني الصهد بزاف بزاف، ما نكرهش انا كل نهار نجيب الماكلة من برا ولكن ما يمكنش. فهاد النهار هذا كنا جبنا هاد الوجبة اللي هي بحال كنتاكي، ولكن على قبل المقاطعة وهذه كنجيبو هذا اللي هو باك باك او باك باك. مهم هنا كيقولوا لي باك باك، مهم فبحال كنتاكي تماما زوين. هنا البنات صافي تغدينا بصحتنا وراحتنا وخرجنا في حالاتنا دي بنتي la piscine. كيف ما كتشوفوا جنات كانت توجد راسها هنايا واصلا كنا مشينا معطلين بشي 10 دقائق، فالحمد لله الله يوفقها ووفق كاع الوليدات. والله هي اختي كتهبط كتبرد وانا اختي كنبقى في الحرارة. وتشوفوا دابا الجو ما كيبان لكم هنايا، راه الجو ماشي بحال تكوني فيه وحق الله. ايوا البنات هنايا كانت هي كتمرن وانا يا اختي كنت كنقابل بنتي وكنشجعها. انا من النوع اللي كنشجع البنت ديالي الصراحه، ماشي من النوع، شوفوا انا سبحان الله التربية ديال الوليدات. يعني الواحد ماشي غير جي ولد وصافي، لا، التربية معامله، التربية مهمه، ماشي اللبس والماكله والشراب. والله خاصك بالاخص في هاد المرحلة اللي فيها بنتي خاصك تصاحبي معاها، خاصك تناقشي معاها، خاصك. مهم انا ديما موصله لبنتي هاد الفكرة ديال انتي صاحبتي، انتي حبيبتي، انتي اختي، انتي كبيده ديالي، انتي بنتي وصاحبتي وصديقتي في غربتي. دائما كنقول لبنتي، موصله لها هاد الفكرة هادي ديال راه انتي انا وياك راه صحابات، حتى كنلبسوا مع بعضياتنا، كنخرجوا مع بعضياتنا. الله يخليها ليا ويخلي لكم وليداتكم، واللي ما عندوش وليدات الله يرزقه الذرية الصالحه. فهاد السن صعيب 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 صعيب، خاصك تناقشي معاها، خاصك تاخدي وتدي معاها، خاصك حتى باش كتنصحيها. ما كنضربوش، انا ما عنديش حاجة اسمها الضرب نهائيا من صغرها. انا العائلة ديالي عارفين ان بنتي ما كنضربهاش نهائيا، ولا حتى كنشخط فيها، ولا حتى كنخلي شي حد يشخط فيها او يدور في بنتي ولا هادي. فاحترمي وليداتك يحترموهم الناس، قدريهم يقدروهم الناس، هضري عليهم زوين غيهضروا عليهم الناس زوين. كتقمعي ولدك راه كوني على يقين سهل جدا اللي قدامك يقمعهم. اعطيها قيمة حتى في المدرسة ديالها ومع المدرسين ديالها باش كتربي في هذيك الشخصيه. الحمد لله حتى في المدرسة ما كاينش الضرب، ما عندناش داكشي نهائيا ولا نتقبله. غتقولوا لي زايدة فيه، غنقول لكم ماشي مشكل زايدة فيه، ولكن هذه الكبيده ديالي انا اللي نربيها وبطريقتي انا. فاعطي قيمة لوليداتك، شكريهم قدام الناس وشكرهم حتى قدامهم. على فكرة العصا ما كتجيبش نتيجة نهائيا. فانا بنتي من هذا النوع، كاين واحد النوع اللي ما تضربش ما كيتقادش، ولكن انا كنحاول نكون قريبه لبنتي بزاف، ومعمرها كتخرج بوحدها ولا كتجي بوحدها، دائما معايا. الله يرزقنا الصحة والسلامة والستر ليها باش نقريوها ونوقفوا معاها ونوصلوها حتى لداكشي اللي كتمنى هي وكنتمناو حتى حنا نشوفوا فيها. فشوفوا فين كنا وفين ولينا. المهم وطبعا كلام رائع وجميل. و هنا البنات كنا صافي غادي نراجع في حالتنا، شفنا عروسه اختي، كانوا هنا عروسه، كانوا جوج عروسات ما شاء الله. المصريين كيطلعوا اختي الجرده ويتصوروا ويركبوا في العروسة عادي تركب في الميكروباص. انت اختي هذه هي عروسه واقفة حدا الميكروباص. هادو هما الميكروباصات اللي كنقول لكم فنين، كيقولوا لهم هنا الدائري. شوفوا اللوينات ديال الميكروباص، فن فن. هذه هي المدينة ديالي انا، لان la piscine ما بعيدش عليا بزاف، ما كايناش 10 دقائق كنكون فيه بالطوموبيل. وكيف ما كتشوفوا مهم العروسة الله يكمل عليها بالخير ان شاء الله، والعقوبة البنات في هذا الصيف كلشي، اي وحده كتمنى شي حاجة اختي الله يسهل عليها. وهنا طبعا كتمشي عند صاحبتي، عندها محل سميتو ارتيكا، كتبيع هادشي ديال الاكسسوارات وداكشي ديال الصيف. ودخلنا وصورنا، ولكن قالت لي راني باقا ما جايباش، الاسبوع الجاي ان شاء الله عاد غتجيب داكشي غزال احسن من هكا، وإلا لقيت الفرصة ان شاء الله نصور معكم. صافي البنات هنايا كنت كنصور معكم بحال هاد السويكات الصغيورين هادو، كديري فيهم الباندات ديالك للبحر، وهادي كتديري فيهم ميكاب ولا كديري فيهم بيندات ديالك ولا فيليات ديالك. المهم فهنايا كنت كنشوف هاد الكويسات وهادشي اللي المهم جايبه داكشي غزال ما شاء الله عليها، الله يوفقها حتى هي. وكيف كنقول لكم البنات بغيو الخير لبعضياتكم. تخيلوا معايا كون كان بنادم كلشي كيبغي الخير لبعضياتهم وكيفرحوا لبعضياتهم، اكيد كانت الحياة غتختلف على هكا. سبحان الله فاش كلشي سهل، كلشي سبحان الله العظيم ما بقاتش. يعني شحال هادي كانت ما كان لا الويفي، ما كان لا الانترنت، ما كان الفيسبوك، ما كان حتى شي حاجة، ولكن كانت واحد، كان المعقول، كانت الثقة، كان الحب، كان دابا سبحان الله العظيم، سبحان الله العظيم. والله انا راه قلبي طايب على هاد المواضيع والله العظيم، لان كتشوفي مني كلشي سهل، كلشي تمسخ سبحان الله العظيم. فالحمد لله، الحمد لله والشكر لله. كل جيل كيعيش حقه، كل واحد كياخد حقه، وحنا فعلا من النوع اللي الحمد لله كيف كيسميونا الجيل الذهبي. يا اختي عشنا ايام ما كاين لا تليفونات لا والو، كنا كنبغيو الخير بعضياتنا، ولحد دابا كنموتوا على بعضياتنا ونبغيو الخير بعضياتنا. نقدروا شي حد نشوفوه غير مات غير في التلفازه كيبقى فينا الحال، كنقدروا نبكيو معاه، نقدروا نشوفوا شي حد فرحان في الزنقة بحال دابا ديك العروسة اللي شفت قبيلة فرحانة انا وحق الله بحال كنعرفها، بحال كنعرفها، راه ما صورتش معاكم، بحال كنعرفها يعني فرحانة. الله يسهل عليها، الله يسهل على بنات المسلمين. حتى انا عندي بنت وحتى حنا عندنا وليداتنا، فبغيو الخير لبعضياتكم، حبوا بعضياتكم وبغيو الخير لبعضياتكم، تمنوا الخير لبعضياتكم. اللي تزوج الله يسهل عليه، واللي مسكينه باغا تولد الله يسهل عليها، واللي شرات دار اختي الله يكمل عليها، واللي شرات طوموبيل الله يسهل عليها، واللي ربي حتى اللي ما مزوجاش الله يكرمها، لان ماشي الزواج هو كل شيء. راه كاين اللي مزوجه وما مرتاحاش، وكاين اللي عزبه وما مرتاحاش، حتى واحد ما لقى كيبغى. ونزيدكم واحد الحاجة، راه مهما توصلي في الحياة ديالك يكون عندك طوموبيل، الدار، الفلوس، كلشي، برضو غيكون عندك نقص حبيبتي، ضروري كاين نقص، كما لله عز وجل. فهنا البنات صافي كنا وصلنا حنا في حالاتنا للدار اختي، وكنقول يا ربي نلقى شي ثعلب ونصوروا لكم، وفعلا ها هو ها هو اختي راه كيتسارع، راه زعما باش نقول لكم بحال القطيطات في الزنقة، بحال شي حاجة اللي هي عادية بالنسبة للناس هنايا. انا كنشوفو كنخاف منه صراحة. وهنا غنقول لكم مع السلامة، الى الفيديو القادم ان شاء الله.